السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء. محاضرتنا branching and selection. نبدأ ب relational operators. There are 6 basic relational operators ونشوفها بنلاحظها من الجدول وعلامات الرموز مالتها اللي هي equal to, not equal to, less than or equal, greater than or equal. تستخدم relational operators ممكن استخدامها داخل الستيتمنت مثل الأخرى، مثل في statements switch case statements والlooping هناخذها إن شاء الله تباعا. الستركتشر نعتمد عليه باستخدام relational operators اللي هي ناخذ expression بعدين relational operator بعدين expression ثاني. كمثال ناخذ variable A بعدين نقارن الفاليو مالته مع variable B والفاليو مالته باستخدام الاوبريتور اللي هو greater than. كأمثلة أخرى ممكن نستخدم أي variable مع رقم أو ممكن استخدام معادلات تحسب المعادلة ونأخذ القيم الناتجة من حساب جمع A زائد B ومقارنتها مع نتيجة C زائد D. ممكن نلاحظ من الجدول التالي النتائج اللي تظهر لنا باستخدام هذه الأوبريتورز هي true or false. كمثال نفرض أن عندنا variable اللي هو radius وعنده قيمة 5. راح نشوف من الجدول شلون نكتب الجافا اوبريتورز. كل اوبريتور داخل جافا شلون يتمثل وينكتب بصيغته بالرياضيات بنفس الوقت المعنى مالته ونجي نشوف النتائج اللي راح تظهر من عنده. نشوف less than فإذا قارنا radius مع الصفر less than صفر فتكون النتيجة false إنه هي 5. less than or equal 0 يكون false نفس السبب. radius أكبر من صفر نعم true لأنه هي 5. أكبر يساوي true يساوي صفر هي 5 فما تساوي صفر. not equal 0 تكون true لأنه 5 ما تساوي صفر. نحتاج أن نشوف اللوجيكال اوبريتورز أيضا. عم نكمل ربط المعلومات كانت تستخدم. There are 4 basic logical operators بالجافا in Java اللي هي and or not x or. لاحظ الرموز مالتها المستخدمة داخل جافا مع المعنى لكل رمز ومثال على كل رمز. نشوف نقدر نبوع الستركتشر الكامل المستخدم أيضا expression نخلي اللوجيكال اوبريتور expression ثاني. طبعا كأمثلة ممكن هي تستخدم لربط أكثر من شروط لأكثر من شرط. ممكن نستخدمها نلاحظ بالأمثلة التالية y and z وناخذ النتيجة مالتها أيضا حتكون true or false. مثلا هنا ناخذ relational expression مع relational expression ثاني نتائجهم نربطها باستخدام logical operator اللي هو or. أيضا بالمثال الثالث والرابع نقدر نلاحظ كل مثال له خصوصية اللي هي عن طريق relational operators logical operators المستخدمة بربط بيناتهم. من خلال الجدول التالي حنلاحظ النتائج حسب القيم اللي هي موجودة مثل A و B. إذا كانت قيمة A true وقيمة B true فإذا نستخدم الأند اللي رمز مالتها and بدأ تلاحظوها أمامكم راح يكون الناتج مالته true. بينما إذا نستخدم الأور راح يكون الناتج مالته true أيضا ونستخدم XOR راح يكون false. not A اللي هو نشوف على A هو true not A ياخذ العكس مالته اللي هو false. إذا كان true false حيكون بالAND false بالOR true بالXOR حيكون true بالNot يكون false. false ويا true الAND حيكون false الOR حيكون true الXOR حيكون true not A true. false حيكون بالAND false بالOR false بالXOR يكون false بالNot A يكون true. راح نلاحظ انه كل الآند كل نتائجها false ما عدا لما يكون القيمتين true يكون نتيجة true. بالOR كل نتائجها true ما عدا لما يكون قيمتين false يلا تكون نتائجها false. بالXOR راح نلاحظ اذا كانت متشابهة يكون false. عندما تكون مختلفات القيم true مع false مع true يعني true. النوت دائما ياخذ عكس القيمه اللي هو اذا كان true يصير false واذا كان false يصير true. نعطي امثله. يعني اذا كان عندنا مثال A يكون true B true C false حنلاحظ الاكسبريشنز الموجوده اللوجيكال اكسبريشن ونشوف النتائج مالتها. يعني A اللي هو true
and B اللي هو true، فأكيد حيكون الناتج true حسب التروث تيبل. نجي A مع C واستخدام and حيكون true مع false حيكون false، or A مع C true مع false حيكون الناتج مالته true لأنه هو or. وهكذا نلاحظ باقي الأمثلة بالتسلسل. ممكن أن ناخذ A and B and C بما أنه هذول true A و B الأند مالته true، بس عندنا C false، ف true and الفالse حيكون false. النوت C ونعرف احنا C منطيها false فيتحول true، not B البي أصلا منطيها فرضية أنه هي true تحول false. A and C بما أنه A true and C والC هي false والآن تربط بيناتهم حيكون الناتج false، بس لأنه حاطين not قبلها حيكون الناتج النهائي true. نقدر نستخدمها قلنا داخل if statement، فخلينا نتعرف على if statement. الif statement تستخدم بستراكشر بسيط جدا كبداية. أول نوع من عندها اللي هي نخلي الif statement ككلمة مفتاحية if بين قوسين البوليان اكسبريشن، وبعدين تحت هيكون الستيتمنت اللي تريدها تتنفذ في حال انه كان الشرط true. اذا كان الشرط مو true false فما راح ينفذ الستيتمنت رقم 1. نلاحظ الامثله عم يكون عندنا خلينا نقول معرفه بها اكثر. if A اكبر من B اذا راح نقارنهم، اذا الناتج مالتهم true حنقدر نطبع the max number A لانه نقدر نقول A اكبر من B. ممكن ناخذ مثال ثاني، إذا y أقل من 0 فإذا هو نيجاتيف، من كل شيء أقل من 0 نيجاتيف. ممكن ناخذ مثال ثالث اللي هو ب relational operation وبنفس الوقت logical operators. إذا relational و logical مع بعض. ناخذ على سبيل المثال gender equal female ويا الage أكبر من 65، شوف الآن بيناتهم ونسوي عملية رياضية. فممكن أنه نطبع، ممكن أنه نسوي عملية رياضية، ممكن أنه نسوي أي عمليات بالتسلسل داخل الإف ستيتمنت. كأمثلة إضافية تكون شوية بها معلومات أكثر، نباوع الإف ستيتمنت هنا نقارن بين A و B والناتج يعطينا بس قيمة إلى Y. ممكن نقارن بين مثل ما قلنا بين قيمة يعني حدين، والحدين مربوط ب or، وهذا الاكسبريشن الأول ده يقارن greater than الثاني less than، وبالنتيجة نسوي عملية رياضية ونشوف الأمثلة بالتسلسل. بس عندنا شيء لازم نلاحظه، ممكن أن نكون أكثر من خطوة. هناك كل خطوات statement واحدة، ممكن نخلي أكثر من statement داخل الإف statement. مثل ما نشوف هنا if n أقل من 100 فخلينا begin و end، إذا ينفذ كل ما موجود بين البيجن والend as a block. واحنا شارحين هاي الأسلوب التنظيم للبلوك. نجي نباوع الخطوة الأولى الثانية الثالثة بالتسلسل تنفذ قبل أن يطلع هاي كلها في حال إذا كانت n أقل من 100. نباوع مثال ثاني، مثلا إذا كانت if a أكبر أو يساوي 0 and b أكبر أو يساوي 0، إذا 2 ب2 يعني and بيناتهم فلازم الحدين يكونون true على مود الناتج الآن يكون true. يلا ينفذ البلوك اللي هو متكون من معادلتين. نعطيكم مثال نقرأ show the output of the following program. واحدة من الأمثلة اللي ممكن أنه طالب يقدر يلاحظها أو يستخدمها ك تيست لنفسه، يشوف الاوتبوت مالته ويقدر يقارنها ويا الاوتبوت موجود هنا. مثلا اذا كان عندنا البرنامج عرفنا به انتجر A و B، الاي اعطيناه قيمه 77 B 113، راح نقارن if A اكبر من B بما انه A 77 والبي 113 فA مو اكبر من B، اذا هاي فولس فيعني ما تنطبع العباره الموجوده داخل if statement الاولى. البرنامج راح يكمل بشكل تسلسلي، راح يروح على الاف الثانيه هل A اقل من B، احنا حسب المعطيات اللي احنا فارضيها بالبرنامج نعم، فاذا هذا true راح ياخذ B يطلع لنا B is greater than A. مثل ما تشوفون هو هذا الناتج اللي طلع لنا. يكمل على الثالثة، لازم هو يكمل البرنامج للنهاية عم يوصل إلى الإند. نشوفه if A equal to B، بما أنه هو مو equal to B إذا ما راح يطبعها ويخرج من البرنامج، فراح نشوف أنه يكون الناتج مالتنا 1. مثال آخر suppose we have 3 numbers, write a Java program to print out the maximum one.
احنا هسه البرنامج راح يلقي لنا اكبر قيمه من 3 قيم. راح نلاحظ هنا عرفنا A و B و C وعطينا قيم فرضناها ايضا بالبرنامج. لحد الان احنا نفرض القيم، بدنا نستخدم الادخال من الكيبورد، راح نشوفها بالامثله القادمه ان شاء الله. نشوف انه if A اكبر او يساوي B and A اكبر او يساوي C، فنقارن A مع B و A مع C. اذا تحقق الشرطين معناه A اكبر من B وال A اكبر من C، فراح نطبع انه the maximum number is A. إذا كان B أكبر من A، يعني محتويات ال B أكبر من محتويات A ومحتويات B أكبر من محتويات C، إذا راح يكون عندنا، إذا 2 ب 2 راح يكون الناتج 2، يدخل يطبع لنا ينفذ الستيتمنتس الموجودة اللي هي طباعة the maximum number is B. وآخر if statement موجودة هي C تقارن مع A و C تقارن مع B، وأيضا إذا كانت هي الأكبر راح تطبع في حال إنه الطرفين أو الحدين كانوا 2. بالنسبة للمعطيات اللي عندنا 6 9 5، راح نلاحظ البي هي الأكبر، فراح تنفذ الإف ستيتمنت الثاني وتنطبع the maximum number is B، ونعطي قيمة B مثل ما شفنا احنا خاليها من ضمن الأمر. مثال آخر using if statement write a Java program to read an integer number and check whether it is negative or positive. راح نلاحظ من البرنامج بدينا بالimport java.util.scanner لأنه نريد ندخل قيمة من الكيبورد، لازم نجهز التسلسل مال الأوامر مالتنا حتى نقدر ندخل قيمة من الكيبورد. نلاحظ بالبداية عرفنا المتغير راح ياخذ قيمة، بنينا تعريف التجهيزات أو الخطوات اللي نحتاجها عشان نسوي عملية الإدخال اللي هي بالنيو سكانر سيستم دوت إن. رجعنا طبعنا، احنا قلنا لازم نخلي رسالة تعريفية عشان يكون بده يشتغل على البرنامج، لما ينفذ البرنامج أمامه يفهم شنو الخطوة اللي لازم ياخذها، فخلينا له enter the value of y، وخلينا الأمر اللي هو عملية الإدخال قيمة من الكيبورد إلى المتغير y. الخطوة اللي بعدها حتكون مقارنة y مع الصفر. if y greater than or equal 0 معناها إذا كانت y أكبر أو يساوي صفر. إذا كانت القيمة المدخلة من الكيبورد واللي صارت داخل المتغير y أكبر من صفر، فنطبع الرسالة التالية إنه قيمته شنو هي، نكتب is positive. إذا هذا الناتج كان false فهو ما ينفذ السطر الموجود داخل الإف ستيتمنت، يحول على الإف ستيتمنت الأخرى. الإف ستيتمنت الأخرى طبعا راح يكون y أقل من صفر، فإذا كانت أقل من صفر راح يطبع نيجاتيف. لازم ننتبه إنه في حال تنفذ الإف ستيتمنت الأولى هو حيقارن الإف ستيتمنت الثانية، بس أكيد راح تكون false، لأنه إذا الأولى true فالثانية أكيد false، وإذا الأولى false فالثانية حتكون true، فلازم ناخذ واحد من الاحتمالين. والناتج موجود كاحتمالية. لو كان فرضيا ودخلنا من الكيبورد ناقص 6 فالرقم راح يكون نيجاتيف. إذا قمنا بإدخال رقم وليكن 21 راح يكون بوزيتيف. مثال آخر write a Java program to generate 4 random numbers and find the max one. إذا احنا شو نريد نسوي؟ نريد نبني برنامج ما بإدخال من الكيبورد، بس راح نخلي البرنامج يولد أرقام عشوائية ونخليها بمتغيرات 4 اللي هي n1 n2 n3 n4 مع ماكس اللي هو المتغير راح ياخذ القيمة اللي راح نطبعها اللي هي أكبر قيمة. وما نعرف الأرقام راح تطلع لنا إنه هي باستخدام دالة الماث دوت راندوم، فهي راح تطلع لنا قيم عشوائية. فخلينا أول قيمة عشوائية n1 قيمتها بالمتغير n1، ثاني قيمة بالمتغير n2 n3 n4 تبعا. اعتبرنا أول قيمة n1 هي أكبر قيمة بالبداية، عم نقدر نرتب الشروط مالتنا بالشكل الصحيح. اجينا قارنا إذا كان if n2 أكبر من max greater than max، إذا معناه ال n2 أكبر من n1، لأنه n1 هو داخل قيمته داخل max، فراح يكون n2 قيمته داخل max عم ياخذ القيمة الأكبر. في حال إنه كان true، في حال كان false هو راح ينزل يكمل البرنامج، راح يشوف الثاني n3 أكبر من max فياخذ n3 تكون قيمتها بالماكس. if n4 أكبر من ماكس فقيمة n4 يكون ماكس. طبعا الحالة اللي لازم نعرفها إنه إذا كان n1 كانت بالصدفة راندوم مالتنا متسلسلة، يعني n1 كان صغير وبعدين أكبر منه 2 أكبر منه 3 أكبر منه 4، فهو حياخذها بالتسلسل، ياخذ القيمة الأولى يعرف إنه
N2 أكبر منها فيحولها بالماركس، يقارن الثاني فيعرف N3 أكبر فيحولها بالماركس، وهكذا. حتى لو كان N3 مو أكبر بس ال4 أكبر فيحول ال4 بالماركس. وطبعا الأرقام كلها، وآخر شيء طبعا الماكسيموم نمبر. شوفون كفرضية لو كان الراندوم نمبر بعد التنفيذ هو 57 73 76 و64 راح يطلع الماكسيموم نمبر 76. ممكن تنفذ البرنامج وتشوف النتائج تطلع لك، كل تنفيذ راح يعطيك نتائج مختلفة حسب الراندوم اللي يولده الكمبيوتر. ولهنا تنتهي المحاضرة. شكرا جزيلا لاستماعكم.